يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، أيها المسلمون، الناس معادن مختلفة وأصناف متعددة وطبائع متفاوتة وغرائز متغايرة، كل يميل إلى من يوافقه ويصبو إلى من يشاكله ويحن إلى من يماثله. الأضداد لا تتفق والأشكال لا تفترق. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. والجود بالمودة من كريم البذل، والبوح بالمحبة من جميل الفضل، وقصرها على أهل التقوى دليل العقل. والعاقل الحصيف من يخالط الأفاضل ويعاشر الأماثل، لا يصافي غريبا حتى يسبر أحواله، ولا يؤاخي مستورا حتى يكشف أفعاله. لأن المرء موسوم بسماع من قارب، موصوف بأفعال من صاحب، موصوف بأفعال من صاحب. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرجل على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. والمعنى: فليتأمل وليتدبر أحدكم من يخالط، فإن رضي دينه وخلقه خالله، وإلا صارمه وباينه. فإن الطباع تعدي وصحبة السوء تغوي. قال أبو حاتم: ومن يصحب صاحب السوء لا يسلم، كما أن من يدخل مداخل السوء يتهم. وقال أعرابي: مخالطة الأنذار والسفلة تحط الهيبة وتضع المنزلة وتكل اللسان وتزري الإنسان. وقال شريك بن عبد الله: كان يقال: لا تسافر مع فاسق، فإنه يبيعك بأكلة وشربة. ووعظ الخطاب بن المعلى ابنه فقال: إياك وإخوان السوء، فإنهم يخونون من رافقهم ويحزنون من صادقهم، وقربهم أعدى من الجرب، ورفضهم من استكمال الأدب. وقيل: الجليس الصالح كالسراج اللائح، والجليس الطالح